السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتح حسان وقناة فتح حسان. تبارك الله عليكم، وليلة سعيدة وليلة جمعة مباركة إن شاء الله للجميع. خوتي، كيف ما شفتوا اليوم كان عندنا الكينتي مي كان عندنا في تقريبا نقول في 9 ديال الخيل. اضطرينا اننا نضربو على الطريز كيف ما شفتوا. اللي راجعتوا الفيديو مزيان ومشيتوا لي سيربريز غادي تلقاونا ضربنا على الطريز وخلينا ال15 و 16. بالنسبه لا ديرنيير مينيت ديالنا اليوم ولو شوفال اكومبانيون، يعني كانوا فوق المستوى. عطينا الان كوم ديرنيير مينيت جا كاتريام، عطينا 10 بأنه شوفال أكومبانيون جا ضرب الراس. كيف ما لاحظتوا هذه المرة السادسة لو شوفال أكومبانيون ديالنا كيضرب الراس. إذا لاحظتوا رجعتوا لي فيديو غتلقاو هذه لا سيزيام فوا لو شوفال أكومبانيون ديالنا كيضرب الراس. عفوا. بون، غادي ننتقلوا اليوم للكينتي ديال غدا إن شاء الله، الجمعة 28/2/2020 اللي غادي يكون في كان سير مير اون بيست بلات بوزولان كورد اغوش. 2925 ما كاينش الروكيل ديريكتومون، كلهم غيمشيو في ليني وحده. دونك ميزامي غادي نمشيو للتحليل ديالنا، وقبل ما ندوزو ليه نحيو الناس ديالنا لي زابوني ديالنا اللي معنا في القناة داخل وخارج أرض الوطن. كنقولوا لهم شكرا بزاف على التشجيع والدعم ديالكم للقناة ديالنا وعلى الثقة اللي كتوضعوا فينا وكتبعونا كما كنقولوا كوت كوكوت. كنشكر كذلك جو باس مي ساليتاسيون à tous les parieurs du monde, dont nos frères marocains, les immigrés, et les parieurs européens ou africains, nos frères aussi qui suivent et qui assistent aux vidéos à notre chaîne Fatih Hassan Turf. Donc, mes amis, لي لايك الله يحفظكم، لي لايك شجعونا بلي لايك، راه لي في طالعين مي لي لايك قلالين. ما عرفتش بالضبط علاش الاخوان كيشوفوا الفيديو وكيعجزوا يديروا لايك. كنتمنى انكم يعني تزيدوا تشجعونا ويكثروا لي لايك بحال اللي كاينين لي في. تبارك الله راه غدا مزيان. عفوا. ولكن لي لايك قلالين، ما عرفتش علاش. على اي هذا كيبقى فضل منكم وليس امرا منا. اللي دار لايك الله يجازيه بخير وكنشكروه، واللي ما دارش لايك كذلك ومثال له نفس الشكر والامتنان. بون، غادي ندوزو خوتي للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بلو نيميرو الرقم 1 اللي هو امال دو 6 ذكر عنده 6 سنين، ستان اترونجي يعني براني. كان واقف مريض واحد المدة، رجع لا كومبيتيسيون في ايطاليا، تما استرجع القوة ديالو ودخل الفانسن.
دار 7 في 2850 متر لا ديرنيير كورس ديالو باش كيوجد راسو. هو نورمالمون ني با ريغوليي، مي فهاد لو باركور لي غادي يكون بلا il peut bien faire. دونك وراكب عليه جوك لي كيتفاهموا هو وياه وكيعرفوا مزيان، وغادي نديرو فيه الثقة وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون 3 4 و 5 بلاص. دونك ميزامي غادي ننتقلو لان نوتر شوفال. سي ان انش هونغر دو 9 ans، بدا شي شويه يكبر، داير 5 sur 8 في هاد الباركور هذا. كيكون مزيان مي كيكون ديفيري دي 4. عفوا عفوا ميزامي سمحوا لي. قلنا كيكون مزيان ملي كيكون ديفيري دي 4، كيركب عليه انش بيدو واللي هو اونطرينور ديالو. انش ما كاينش في هاد الكورسه هادي لان جايب 2 العواده، ما ركبت على واحد، ما المهم ما كاينش، عطيهم دي زوتر بيلوت. اليوم غادي يركب عليه غارسيا. غارسيا يعني تا هو راه بيلوت معروف، ستان بون بيلوت، وغيركب عليه بور لا بروميير فوا. اون سي جامي بور اون سيربريز بور لا 4 او لا 5 بلاص. دونك غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلو ديريكتومون ميزامي لو نيميرو 7، رغم ان كاين 2 ديال لي شوفو قبل منو اللي هما 3 و 4. ما غاديش نهضروا عليهم بزاف، مي غادي نحطوهم في لي سيربريز ديالنا. 3 و 4 غنحطوهم في لي سيربريز ديالنا. بالنسبه لهاد لو نيميرو 7 الرقم 7، سي ان مال دو 7 ans، عنده دو 6 ans باردون، عنده 6 سنين، ريغولي مي نص ماشي زعما ديك لا ريغولاريتي اللي هي واعره ما كيديسكاليفيش كاع، مي كيدير كورسات مثلا 7 6 د الكورسات كيديسكاليفي، عاود كيدير 4 5 د الكورسات كيديسكاليفي. سيتادير داكشي اش قلت لكم ريغولي نص. دار هاد المسافه وفي نفس التيران 2 فوا، مره جا برومي في لو 17 8 2019 كان ديفيري دي 4، لا دوزيام فوا ديسكاليفيا. التمارة هادي ولكن il est très bien avec ce pilote، مزيان مع هاد البيلوت هذا. بريباري بور هاد لا كورس هادي، اتونسيون غادي نديروه في لا سيليكسيون ديالنا بارمي لي 5. نردو منو البلد عاود راه مزيان، يقدر يخلق المفاجأة. غادي ننتقلو خوتي لانوتر شوفال اللي هو لو نيميرو 9 الرقم 9.
هادي سيت اون جيمون، اون فيميل عودة، عندها 8 سنين دو 8 طون، طري ريغوليير، ام كان كتعشق كتحب كان سير مير. دارت هاد المسافة مرارا بزاف ديال المرات، بليزيور فوا، مرة كتبلاصة، كتفهم مزيان مع البيلوت اللي راكب عليها مسيو فيرون. هو ان بون بيلوت دو كان كما كنعرفو كل ميدان عنده ماليه، عنده لي سبيسياليست ديالو. بحال دابا كون كان انش راكب اليوم، اتونسيون راه كنا نحطوه اون طيط. ولكن كاينين دي زوطر بيلوط هنايا اللي غتردو معاهم البال ديال كان، ومن بيناتهم هاد لو بيلوط هذا فيرون. دونك هاد لو نف هذا بور اون بلاص، مي بور جو بونس بور اون بون بلاص، يقدر يجينا في الجيم لي غانيون او في الجيم لي بلاسي، بوركوا با. دونك غادي ننتقلو خواتاتي لو نيميرو 12، رقم 12. حتى هي فاميلا دو 8 طون بحال النف، حتى هي طري ريغوليير بحال النف. دارت 3 سور 4 في هاد المسافة هادي، 3 سور 4 سور سو باركور. راكب عليها ان بيلوت كي كوني بيان لا بيست دو كان، حنا باقيين فيه، يعني راكب عليها بيلوت اللي كيعرف كان مزيان. ديفيري دي كات كتكون مخيرة، دونك اون فا لا غاردي دون زان بون رون. يعني غنحطوها في لا سيليكسيون ديالنا وغادي نحطوها في بليصة زوينة. غادي ندوزو ميزامي ان اوتر شوفال، وغنقولو ان فيو شوفال اللي هو الرقم 13. ستان هونغر دو 10 كما قلنا ان فيو بدا كيشرف شي شويه، ريغولي، ام كان كتعجبو كان كيحبها، معروف عندنا كاملين عند لي تيرفيست. هاد العود هذا راه معروف ابريون، راه معروف. هاد لو شوفال ملي كيكون مروندي لا ديستونس كيكون ناقص، ما كتعجبوش يروندي لا ديستونس. وملي ما كيكونش مروندي لا ديستونس، اغلبيه الاحيان كيكون في لاريفي. دونك s'il ne rend pas la distance, il se glisse اغلبيه جو بونس il se glisse في لاريفي ديالو. دونك ديفيري دي زونتيريور كيكون مخير بحال غدا، راكب عليه ان بون بيلوت اي اونترينور ديالو اون ميم طون، يعني عارفلو العيوب ديالو والمحاسن ديالو. دونك ما نقدروش نقولوا فيه اكثر من هادشي هذا، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بويسك سي ان شوفال اللي هو مزيان معروف ديال كان، كيدير كان بزاف، ما مرونديش لا ديستونس. يعني شنو كنتظروا منه؟ نتمناو انه يكون بارمي لي 5، وعلاش لا يسعفوا الحظ ويكون في لو جيم لي غانيون كاع ماشي بعيد. دونك خواتاتي محبي فاتي حسان وقناة فاتي حسان، غادي ندوزو لان نوتر شوفال
اللي هو بريباري بور هاد لاكورس تا هو اللي هو لو نيميرو 14 الرقم 14. سي ان مال دو 9 ans. il a commencé à vieillir بدا كيشرف بحالي. 4 sur 5 sur ce parcours، 4 على 5 في هذا الباركور هذا. 4 بلاص، دار 4 بلاص et une ancienne disqualification. واحد لا ديسكاليفيكاسيون عنده في هذا الباركور دارها قديمه شي شويه، جو بونسي في 2017 ولا 2018، لو ديبي ديال 2018. مي لي زوتر كورس ديالو الاخرين، لي كاتر كورس ديالو الاخرين اللي دار في هاد التيران وفي هاد المسافه هادي تبلاصا فيهم. دونك عنده ان بون بيلوت، العود ريغولي، بيلوت ريغولي. دونك غادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا هذا رقم 14، ونتمناو انه يكون بارمي لي 5 بوركوا با. دونك غادي ندوزو لو ديرني شوفال ديالنا اللي غادي يكون في هاد التحليل ديالنا ان شاء الله، اللي هو لو نيميرو 15 رقم 15، حتى هو هونغر دو 9 ans بحالو بحال 14. 2 sur 4 sur ce parcours. وحده كان دار فيها ويتيام، وحده ديسكاليفيا فيها، وجوج، وحده دار فيها دوزيام، وحده دار فيها تروازيام. تا هو ريغوليي مي نص نص افيك اون ميوزيك ادو دو سي، يعني لا ميوزيك ديالو بحال كما كنقولوا دائما بحال سنان د المنشار، فيها الفيراجات، المنعرجات اولا لي دودان. حتى هو 4-5 هاد المرات مزيان، مرة كيتقبل عيني، عاود 4-5 هاد المرات مزيان، سيتادير راه نص نص. العود جايبينو من فانسن، يعني من باري باش غادي يدير كان، يعني دايرين بيه اون ديبلاسمون، وكذلك جاي معاه لو جوكي اللي راكب عليه حتى هو مديبلاسي باش يركب عليه، اللي هو فرانك نيفار. وكما كنعرفو فرانك نيفار ماشي ديال كان. هاد الجوكي هذا راه معروف عندنا ماشي ديال كان، ولكن مادام جاي معاه من تما وغادي يدريفيه وهذا، دونك راه ستا بون سيني بور موا انايا. دونك غادي نحطو في لا سيليكسيون ديالنا، وإلا اقتضى الحال كاع نقدمو لقدام، ما نعرف إلا سعفو الحظ وجات معاه لا بيست بلاط، علاش لا يدير شي مفاجأة كبيرة ويغاني كاع، بوركوا با. نتمناو. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا كالعاده كيف ما كتشوفوا. وغادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله اللي غادا تكون كالاتي. غتكون ان شاء الله هي 7 2 14 13
1 15 9 12. أعيد 7 2 14 13 1 15 9 12. جو ريبيت 7 2 14 13 1 15 9 et 12. بالنسبه لي سيربريز ديالنا كما سبق وقلت لكم في التحليل ما هضرناش عليهم بزاف، هما لو 3 اي لو 4. جي دي لو 3 اي لو 4 بور لي 4 نيميرو ديالنا اللي كنعطيوكم دائما، اللي اليوم يلاه جا منهم واحد. غادي نعطيكم لي نيميرو بالحق. غنرجع بكم للكورسه ديال اليوم. الا شفتوا كيفاش وقع في الكورسه، اللي تفرج راه شاف كيفاش وقع في الكورسه. يعني كورسه كانت باينه حاشاكم ما نعرف كاع شنو غادي نقول، بانها مخدومه كيف ما بغاو هما، وخصوصا باش غادي ديسكاليفي السيس اللي هو ستان تري بون شوفال، غادي ديسكاليفي الناف، غيمشيو لنا بزاف ديال غيمشي لنا لو 12. فهمتي؟ يعني وقع واحد قبل ما نهضروا على الكات اللي تم جيته كان غادي يدخل دوزيام او لا تروازيام، من بعد كيف ما شفتو تراجع شويه بشويه بفلاف تقريبا في لا لين داريفي. يعني كان شويه ديال الخشونه اليوم في الكورسه، وهذا هو المشكل ديال لاطلي، وهذا هو المشكل ديال الترافيك ديال لي كورس. ما عندنا ما نقولوا، كيف ما حنا كنجتهدوا ونبحثوا ونقلبوا على لي زاستيس وعلى لي تريك، هما كيديروا اللي بغاو. هذا هو المشكل. بون ياتيهم زمان. غادي نمشيو اخوتي اللي كاتر نيميرو ديالنا اللي هما كالاتي: 7 12 1 15. أعيد 7 12 1 15. جو ريبيت 7 12 1 et 15. دونك الى هنا خوتي خواتاتي كنكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن لي برونوستيك ديالنا. كنتمنى لكم التوفيق وحظ سعيد وليلة جمعة مباركة، وجمعة مباركة إن شاء الله. إلى اللقاء إن شاء الله في فيديو آخر. إذا كان هناك أي تغيير أو بانتنا شي ديرنيير مينيت مع النوتر أكومبانيون ليها، نتمنوا أننا نتوصلوا ليهم ونجدوا بكم اللقاء إن شاء الله غدا كالعادة. والله يجيب التيسير والله يوفق والله يجيبها سمينة. ودعواتكم إخواني كالعادة، دعواتكم ولي لايك وتبارك الله عليكم وليلة سعيدة. والسلام عليكم ورحمة الله. ودعيوا معنا الخوت.